الصحراء الغربية لازم الاستفتاء ويقرروا مصيرهم، ولا واحد يقررها في بلاصتهم، وما نتخلاش عليهم. وحنا من هنا كنقولوا لك يا والله ديك الهضرة اللي حلمتي بها، شتي واخا تنطبق هذه الشيء السماء مع الارض، هذاك الاستفتاء عمرك اللي حلمتي به. دابا غير بيني وبينك فخامة الرئيس، واش كتظن انه واحد النهار حنا المغاربة غنوضوا نجمعوا سيكاننا ونجمعوا حوايجنا، اسكت انت، ونجمعوا الطوموبيل، هو شوف الكلب ما تيقكش، ونجمعوا وليداتنا في الطوموبيلات وغنخويو ديك الصحراء ونقولوا يلاه كاملين نخرجوا منها، نخليو ابراهيم غالي ويجيب الجمهورية من تندوف يجي يدير هنايا الاستفتاء في المغرب؟ واش من نيتك؟ وحنا ما درناهاش حتى في الوقيته اللي ما كانش عندنا الدرون. دابا حنا جالسين كنخدموا غير بدرون. اسكت انت، اسكت انت، ماشي معاك انت، مع فخامة الرئيس. donc قلت لك ال drone drone، حيت هو عزيز عليه الدرون، كيسمع الدرون كيتبلبل، كيعرف شي حاجة ماشي تلهيه. قلت لك انت دابا فخامة الرئيس ما خويناش الصحراء. ها سمعتي ولا سمعتيش؟ اللي داز هادشي اللي كيتسمع. الوقيته اللي ما كانش عندنا، ها هي وحده اخرى زيد. هكذا كيتصيدوا، هكذا هادو دابا تيصيدوا الحلوف، هادو دابا غالبا تيصيدوا الحلوف.